عسلامة، شنحوالكم؟ نتمنى تكونوا لاباس عليكم. جيتكم اليوم بزوز دبارات خفاف وفيسع فيسع يحضروا. باش نعمل مع بعضنا مصلي ازعر بالدجاج ياسر بنين، وباش نعمل زاده سليطه مفوره صحية تعمل كيف. باش نعطيكم كل شيء بالتفصيل، اقعدوا معايا تابعوا الفيديو للاخر. ما تنساوش تعملوا اشتراك القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم اخر جديد، وتعملوا لايك اذا عجبكم الفيديو. اول حاجة باش نبداو بيها باش نحضروا السليطه نتاعنا. وكيف نقولوا سلطة مفورة نقولوا سلطة باش تجيب بالبخار. donc خذيت ملوطة ما سخون de préférence من الاول، حطيت فيه بيضة باش نخليها تتسمط، وبعد كده باش نقصها في السلطة. وفي الكسكس من الفوق حطيت على قد كمية البطاطا على قد كمية السناريا، قصيتهم مرسوات صغار bien sûr. بعد كده نتوما تنجموا تتحكموا في الكميات. وحطيت زاده شوية جلبانه وغطيت عليهم باش نخليهم يفوروا تقريبا مده 30 دقيقة حتى لين الخضرة نتاعنا تحضر. وما بين السليطه نتاعنا تحضر تعدي توا باش نطيب المصلي. راهو بالنسبة للمصلي انا لا نقليه لا حتى شيء، كل شيء يطيب في الماء ويجي بنين يعمل كيف. donc اول حاجة ناخذ كمية من الماء de préférence من الاول نستعمل الماء السخون، هكاك نسرعوا عملية الطبخ نتاعو. حطيت تقريبا بصله متوسطه هكا قصيتها مرسوات كبار مش مشكلة، وحطيت زاده طريفه الدجاج. bien sûr انتم تعملوا على قد كمية الافراد. ونضيفوا له في المرحلة هذه الزيت، نحطوا بزايد شوية زيت que ce soit زيت زيتونه والا قطانيه كيف ما انتم مستانسين طيبوا. bien sûr باش نفوحوها بالكركم، اهو كعينكم ميزانكم، فما شكون يحبها صفرة شوية، فما شكون يحبها فاتحة، كيف ما تحبوا انتم. انا حطيت تقريبا نص مغرفه صغيرة كركم، الفلفل الاكحل زاده حسب الذوق، و bien sûr للي يحبه نحطوا شوية gingembre زنجبيل ينحي هذيك السنونيه، اما ما كثروش منه على خاطر يولي مر. bien sûr الحاجة اللي انا عندي بالنسبة لي اللي انا indispensable وديما نحطها اللي هي الكليل والزعتر مرحيين، و bien sûr بزيد شوية ثوم. هاوكا الكمية هذيك اللي انا حطيتها رحيتها وضفتها للمصلي نتاعي. نخلطوا المكونات الكل مع بعضهم هكاكا الفاح يدخل في الدجاج بالقدا، نزيدوهم الملح حسب الذوق وباش نغطيو عليهم ونخليهم يطيبوا تقريبا نقولوا احنا نص الطياب. déjà الماء يبدا ينقص والدجاج يقرب يطيب، وقتها باش نضيفوا لهم البطاطا. وبالنسبة للبطاطا bien sûr حطوا على قد ما انتم تحبوا. واخر حاجة مازال ما زدناهاش اللي هي الفلفل. الفلفل والبطاطا presque نحطهم فرد وقت. بالنسبة للفلفل راني حطيت فلفل حار باش نخليه حتى يذبل ويسيب البنه نتاعو، ونستناو حتى لين الماء نتاعنا ينشف وتقر شوية زيتها. رجعنا تو للسلطة بعد ما حضرت ما شاء الله. وبالنسبة للسلطة هذه راهو نجمو نشخشوها كيف ما نحبوا احنا. بالنسبة لي انا قصيت بزيت شوية زيتون، هذيك العظمة اللي سمطناها مع بعضنا باش نقصها زاده جويده، وباش نحط زاده بزيت شوية معدنوس قصيته طريفات صغار، التون شخشوها بالتون كيف ما تحبوا تشتيو، شوية ملح bien sûr ما نكثروش ياسر، شوية فلفل اكحل، و bien sûr الزيت زيتونه بزيت شوية. وما يقعدنا تو كان نخلطوا المكونات الكل مع بعضهم، وهكيكا تكون السليطه الفوحه متاعنا حضرت. المصلي متاعنا زاده كيف كيف حتى هو حضر، هبطته زدت عليه رشه المعدنوس، وما يقعد توا كان سربي صحيا قدامكم ما شاء الله. الريحة ما نحكي لكمش ياسر بنينه. بالنسبة للخبز هذاك زاده انا عملته في الدار، اما ما عملتوش في الفيديو هذاك، تو نهبط لكم الوصفة نتاعو ان شاء الله في فيديو اخر. وكهو ما شاء الله الفطور نتاعنا يكون حضر. نتمنى recette اليوم تكون عجبتكم. ما تنساوش تعملوا اشتراك للقناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم اخر جديد، وتعملوا لايك اذا عجبكم الفيديو. ونتقانا في وصفه جديدة ان شاء الله. à très bientôt، بسلامه.